السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا bien، ملاح غايه. انا موسى الشلفاوي، درت هذا الفيديو باش نعطيكم فكرة على اللهجة الشلفاويه اللي هي normalement اسرع لهجه جزائريه. نعطيكم مثال على امراة مثلا تناقر ولا تشكي همها. المهم تتلاقى مع فترة كيما قد ما ولا تلاقى مع صاحبتها ولا اي واحد، المهم هي تهضر n'importe qui. المهم: سلام، كي راك داير؟ او شهو، ça va؟ والله ماني مليح، ما تسقسينيش ما تسقسيني، déjà انا راني كاع مكربعه في راسي. شاي كيفاه؟ سقسيني، لا هاو سقسيني، بلا ما تسقسيني نجاوبك. هاو سير البارح سلفت الفوزيه ودي جلابه خضراء، شريتها جلابه خضراء كاع مش دايرة تاع المروك، جاية من المروك، جاية من البركان direct. ايا مشيت 2 مليون سلفتها لها تروح للعرس parce que انا غاضتني، déjà قصدني الباب، normalement ما نرجعهاش. ايا ملي عطيت لها هذيك الجلابه عاودت ترجعها لي مقعورها. وهذه عقلية هذه انا هنا نعرف بلي ما قعرتهاش بالعانيه، نعرف بلي دارتها بالعاني وهكا كوطر عليا parce que علاه انا زوجت كاع بناتي، عندي سبع شيرات زوجتهم، واه بصح طلقوا، بصح معليش normal. المهم درت انا عرس وفرحت وكامل، هما كاع غيرت مني، déjà هما عارفين بلي انا اللي فوت شريت البلا. والله واحد ما حبسني، سقسي عليا كاع شوارع، سقسي عليا عجيه، سقسي عليا حيزيه. انا déjà كي نبقى المشاكل انا المير ندخل عليه الدار نقلب عليها. مالك؟ انا déjà اروح اروح نقول لك منك رايح، اروح نكمل لك حياتي، اروح اروح اروح. المهم القصة هذه كي نكملها لك، قلت لك بلي امك هي اللي داخله في السبب. انا نحكي لك انت امك هي اللي دارت بيناتنا، امك هي اللي قالت لها روحي جلابه جديدة وتسلفها لك وطلعوا لنا، امك حشمتك مش امك، اقسم لك بالله. المهم قول لامك، قول لها الكارطي هذاك نقطع عليك، وانا بناتي والله ما انا فايتني، déjà بناتي هجاله دروك عندهم حقوق وبوتفليقه عطاهم حقوق. قول لها كي انت ولادك والله دخلتهم واحد حبس. قول لها ما علاش دخلني الحاجة ولا دخلني. المهم انت ودخل معاهم، déjà راك ما قاعد تسمع ليا، هم مالك. المهم هذه هي اللهجة الشلفاويه اللي تكون سريعة بزاف. ولا تلاقيت مع امراة في شلف وباغيه تهضر معاك، غير تحت واعطي الريح كرعيك parce que تشدك وكلمه ما تفهمهاش. سلام.